يلا الله يستر عليك. ايوه ابو احمد، كيف الحال؟ ها؟ عطبوا العرب على الحاجز بين الطعام. نعم. عطبوا العرب على الحاجز كم عم جدهم. الله اكبر، تدمير عربة. الله اكبر. بالقنبلة توصل ظل معه 4، خليهم. كم واحد يظل معك بالقنبلة؟ 3. يا اخي ذبحناهم، عندهم بس البتوتين، بتوتين روسية بس. اضرب واحدة مساك، اضرب واحدة مساك. عملية ابو احمد، عملية رش عليهم. الله اكبر، ضرب قنابل على مساكن الشيخ مسكين. احنا الله اكبر. اسمعني اسمعني. عيش الحشوة. وين حشوة؟ بس مع عيسى، مع عيسى الحشوة. اعطيه معه حشوتين. يلا دقيقة، وين راح الثاني؟ بس بتنزل. الله يسر لك. الله اكبر، ضرب حواجز الشيخ مسكين. الله اكبر، تكبير. وفروا لي ذخيرة. جيب حشوة، شوف حشوة ثانية. اجيب لعندكم؟ اعطوني حشوة. معك. لما نطول ما حد يقدر. راعي القاذف وين راعي القاذف؟ يقدر لك يا ام عيد. اعطيني اللي معك. انا بالوجه، اعطيني انا بالوجه. ترى طلقكم قاعد بخبط بالتوتر، طلع شارب بيرد علينا. ها خبروهم بس بعد شوي اليمين بس. القاذف ما معه غير حشوة. انتم معكم.